القحبه منين هبوا ومنين هناك جيت زب ورم ملايكة زقمهم القحبه منين هبوا. تنيك هناك والزب هناك الزب ورم من القحبه تقول تنيك واحد تنيك الزقمهم وتنيك دكتور زقم القحبه. نيكو هبلوا الزبي ني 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 ينا زب ورم امكم القحبه هناك من هبيت وذبيت. الزب ينا زقمكم نم نيك واحد خرجوه من ملة سيدنا محمد، استغفر الله العظيم يا رب. عمركمش يريتوا واحد، عمركمش يريتوا زب ورم واحد ما يدخلش انسان يخدم على خاطره مش من النهضة. هذه ريتوش زكم هذه. عمي الميبون النياك العطاي، فهمتني ولا؟ اللي هو معتمد في تالا تو، اللي هو معتمد في تالا ان شاء الله ينيكولوا امه في تالا، على خاطر ما دخلنيش نخدم poste. يحكي لي المدير الجديد قال لي poste عملناه الفارغة من عام كامل، وان شاء الله باش ندخل نخدم فيها ال poste السنة هذه في تونس. انا مش على الخدمة، يعطيها عصبه الخدمة، يعطيها عصبه تونس، ويعطيها عصبه العالم الكل. انا ماني اسم زب ورمها مك العام. اما علاش ما دخلنيش انا نخدم ودخل طفله ميبونه؟ على خاطرني مشني من النهضة. ينازك امك وزكم النهضة تاع الزب. يبر ان شاء الله تتنيكوا، ان شاء الله تتسلبوا، ان شاء الله تزكمكم القحبه تتنيك، ينعزب وامهم تزكمكم القحبه يهبط ودب. زبي تو النهضة نتاع نمي هذيا والله ماني كلكم امكم. يا عمي يا ميبون انت انا اياك، الله يعطيك عمايه تعميك وما تستناش مني خير، وراني شنلقاك باذن راي قال لك ما يعجبك في الدار كان طوله، وراني والله لا نرحم زك امك لا دنيا لا اخره، وربي سبحانه وشاهد ومنيك عليك دنيا واخره، وان شاء الله انت تنيك، وان شاء الله نيكوكم الكل في الحبس، نيكو نقتلوا زب ورمكم جماعة النهضة لبعضكم، يناع الزب واني في تونس، لا هارب لا الزبي، يناع الزب ورم امكم القحبه نياكم من هبت ودبل، يلا لا تربح زب ورمكم، الله لا تبارك لكم لا دنيا لا اخره، يا ولاد القحبه يا ولاد النياك، يلي نكتوا زكم الشعب نكتوا امه، يا منيكين يا معقدين يا بهايم يا موبنه، يلي نيكوكم في الحبس، ينيكوا فيكم العام 12، يلي ما تستاهلوش زكمكم تجوا حتى زب ورم خماسه عند زب ورم النياكه تاع تونس، يا منيكين يا موبنه يا عطايا، اللي انتم نيكو زبوبنا بالتنوفيق وبالتروتيب وبراس زبي. يا نم يا نم داخل الزبي انا نخدم على خي كي على مذهب زب ورم امك القحبه وزب ورم النهار اللي ريتك فيه امك نيكالك انا يا ميبون يا نياك يا عطايا يا منيكين، في على زب ورم حكومتكم وزب ورم دستوركم وزب ورم النهار اللي جيتوا فيه يا منيكين يا موبنه يا عطايا نياك. ولد خوك انا ما تخدموش تخليه بطال خاطر مش من النهضة، مازال كي عرس البنت ونهارات الزبي حتى استدعاء بالكذب ما جابوهوش زبورمهم، استدعوا كان بعضهم. ما عادش تو النهضة هي الاله القوي العالي الذي يأتمن برنيكم امكم، ما باش نيكلكم امكم. تا تشوف لا نهضة لا الزبي تينيك زبورمها باش تاكل بعضها، خل تاكل زبورم بعضها الزبي. الشعب ميبون تاع الزبي النياك هذا تاع نمي نيكو هبلو زبي. Give it to me. Merde. واحد يعب فرغ قلبه الزبي في البلاد، فرغ قلبه نيكم خير، خليني نصور زكم بر ربي هكا خير. لا لا تربح مذهب بوكم الكلب نياك العطايا. يا نهضة يا موبنة يا خماج يا بقر يلي ما تصلحوا تجو شيء، اشتر حاسس الله اللي فيكم. وحنعرف برشا ناس طيبين وبرشا ناس يخافوا، اما يا خوياني ماركي من العم اللي عندي هذاي معتمد في تالا، هذاي محجوب رياحي يعرفوا ان شاء الله يكونوا همه في تالا، ان شاء الله ما عادش يضرب فيها حتى نهار، ان شاء الله يكون في خدمته، ان شاء الله يتناك دنيا واخر. كي هو قلبه اكحل ومسود ومولي شدت النهضة ولا معتمد ولا رزبي وطلع وولد القحبه ولد النياك اللي هو ما نعملوش زكم وشلاكه، فهمتي؟ ولد النياك الميبون العطاي، الله لا تبارك لكم لا دنيا لا اخره، والله لما ربي ينتقم منكم والشعب التونسي ينتقم منكم وزبوا رمكم القحبه تزيد حتى الدنيا تنتقم منكم يا نياكه. فيها على مذهب زبوا رمكم القحبه نياكه على بعضكم، يعني سب زبوا رمكم تماش ما الاخرى الزبي. ما حبش انا بلادي تتناك، ما حبش نكسروا بلادنا، ما نحبش كان الاخر بالجهد اللي اعطاني ربي هكا الاخرى زبوا رمكم ونسيبكم. ها نكتوا حطيتوا السلفيين في الحبس، نكتوا الزبي، نكتوا النم، يقتلكوا العباد. الله لا تبارك لكم، ان شاء الله تتناك، وان شاء الله تتخربوا، وان شاء الله تتناك على روسكم باذن الله، باش تناك على روسكم يا ربي. حني يلمهم مع بعضهم يا ربي، خليكم نيكا واحد يصير لهم اكثر من بن علي، ولاد القحب ولاد النياك، الله لا تبارك لكم. توها والله لاني خايف من زبورمكم، حتى كان نموت نموت في سبيل الله، ويعزكم امكم القحب نهبيتوا هبيت. محمد البختي مش خير منه، وانا كومات كان كيتبنى ربي باش نموت نموت الكل، ويلا لا تبارك زبورمكم القحب فيها على مذهب والدين بوكم الكلب.